انا والسلطان جيت اليوم في الملعب ندق ثاية بن مالك تفزع اليوم ليك ابو جد وفاية انا باسم السلطان انا والسلطان جيت اليوم انا والسلطان جيت اليوم بالملعب ندق ثاية بن مالك تفزع اليوم ليك مجد وفاية السواعد صاحت من بعيد السواعد صاحت من بعيد ليوم تسوى العناية افرح وتعنى افرح وتعنى افرح وتعنى افرح وتعنى وكل الناس تفزعوا يا افرح وتعنى وكل الناس تفزعوا يا افرح وتعنى كل الناس تفزعوا يا افرح وتعنى يا افرح وتعنى انا لشخصك تعيش تعيش والله ما صالح هاي لك والله يا سيد بارك الله فيك إلك وقفات بحاولك وقفات صعبة شلون احنا بسرعة ننساها يا الداعين لاجلك جيت مو عن قصد معناها كفو من وقفات إلك وقفات يا مات صعبة شلون احنا بسرعة ننساها يا الداعين لاجلك جيت مو عن قصد معناها انا لشخصك جيت اليوم للخوة وفاها جيت اليوم للخوة جيت اليوم للخوة اريد ان افرح وياها جيت اليوم للخوة أريداً أفرح وياها وأريداً من رب يحفظها ويخلي الجنة مثواها وانت صالح أصلك صالح أصلك معروف اني بيت صالح أصلك معروف اني بيت صالح أصلك معروف اني بيت صالح أصلك بهالا بنمشي الحمل عندك وانا اغلامك وانا وياك ما طيحن وانا اغلاك اش ما طال الزرع مالك وانا اغلاك لا تحتار بحملك علي يا بابا حامل تفيض القاع كلها وما يكيطك الغريج لا تروح بغير ممشى وبالك تضيع الطريق احنا تدور البي محنه وتعرف اطباع الصديق لا يبين سيباشط لا يبين يا باب عرس غدر الليالي مر بعنا بعرس غدر الليالي مر بعنا ألف صاحب شرينا من ربعنا سبب جرحك يا قلبي من ربعنا أبد ما للشماتة تروح بي أبد ما للشماتة تروح تذكار نويت وقررت قصيت تذكار أسافر قررت بول منية أسافر قررت من غير ما عد حجيت ووضحت معناي ما عيد أخاف أحجو تفز جروح بيه أخاف أحجو تفز جروح جسرة جسر سويت للمهدوم على اجتاف وزرع عبوات بيه على اجتاف وزرع عبوات دارا خلي يولي روح لك
على اجتاب وزرع ابواب دارن انا ردت من اليخون الزاد دارن دارين دار اجتاب والكناسويه دار اجتاب والكنايه ردن حرب ولي قعد بروحي يردان احكي بصوت وجروحي يردن لحد ما وقعت عيوني بديه لحد ما وقعت عيوني بكتله اها بكتله بديه كم سهم منه بكتله لو الرب العرش يقبل بكتله اسويها واكتله بأبذيه اسويها واكتله بالسرانه عافيه وبعدهن جاياتك بالسرانه حكتهن بيت بيت بذن ديه اها عقلنا عقلنا حال صاحب عقلنا العقل مرعدي ولا خاطب ريسم ومبروم العقل يعني الاخوة وعلى عداه يدوم يا هل تنشد علي وطالب انا امي يا انا احمد الزامل وهم كحمل عين يا انا احمد الزامل وهم كحل العين انا اللي علم نبوي صدق موش تحلوم العلم ليه رجال وما صرت قبقب ودل صحبية صغير بس من يجي الخطار يطق وينفجر بيت الهدي خلنا شلون خلنا تعننا نحكيله ونفرح قلبه هاي بها صالح يسولف ايه ايه بها صالح يقول ايه قل خال ارد احوس ورده شد ذراع خلي جاوبك عليها العباس عليه قل خال ارد احوس ورده شد ذراع ثلثين الولد على الخال وانا اشهد خوال اسبع خال ارد ثوايه بقلب ما مرتاح خال ارد ثوايه بقلب ما مرتاح با صالح يقول نعم من ولد عمار المواتي سيد علي الولد شنو جايين يقول هلا ومية هلا يا ماي هاي وهاي يقول هلا ومية هلا يا ماي هاي وهاي ودريبك ودريبك كفوها وللحكي شراي ودريبك كفوها وللحكي شراي يده دار الملاعب يده دار الملاعب يا اصل كل راي اسمك بالملعب واسمع صاي واسمك بالملعب اسمك بالملعب اسمك بالملعب واسمع صاي واسمك بالملعب واسمع صاي واسمك وصلها ورجل من المشي تعبت روح ويا ما قاطع وصلها ورجل من المشي تعبت وصلها ابوي من الاصل وصلها بنت الهو والمحزوب هي انا يا انا بالاصل المحروفه بوصيتي اسمع ابوي اسمع يا انا بالاصل معروفه بوصيتي وابوي عند ربه وضبط تربيتي لان هو نشب او تشهد الناس بها سمان عبد اوضبط تسميتي سولف وعقلي كسبوها ومشت عطشانه خلوها سوالف ونا مو هيك تسولف يا با وحق وعقلي كسبوها ومشت عطشانه هذا الحكي مين جاب الله الصاحب لون خان بضيق أفزع قبل خوانه بها أطلب اللي تريده وإلك هذا أنا يا بوصيخ وصلي أريد أكتب شعر يا ناس
وصلي يا دنيا اش عندك من اخبار؟ وصلي هل ترشد علي منيا؟ وصلي انا السلطان خادم الخويه، هل ترشد علي وطالب العنوان؟ يا هل تنشد علي وطالب العنوان؟ انا اثنان خوال واصلي السلطان. يا هل تنشد علي وطالب العنوان؟ انا اثنان خوالي واصلي السلطان، خالد يا ابني بوزود للتحلى. انشد وعماره، شد وعماره، شد وعماره. تعالوا شوفوا يا مساعدة، تعالوا شوف ضيمي ساعد انت وساعة اسمع ونينك. ساعد انت يلتنشد على اصلي، ساعد انت، ساعد يعني اقول السواعد مدرسة وكل العلم بيها. نعم اكيد، وين والنعمة. اقول السواعد مدرسة وكل العلم بيها. من رخصتكم راحتك الاخر هو وعمامه اللي ما درس بيها. وين يا ابوي؟ فقعدتها فراضه وصج محاكيها. خوت خوت ننشدوا بالحق سواعد. خوت خوت اللي نشدوا بالحق سواعد، ولهم بالضيج والملقه. سواعد يل تنشد على اصلي يما هاي، سواعد سباع ومالي هذه الموزنيه. شهدت ان العشاير وشهدت الرايات، وشهدت سباع الملاعب ودقاقه الثايات. وشهدت سباع الملاعب ودقاقة الثايات. واعطيك المثل واضرب لك اياه الثامن وشياع ومحمد ابو تريكه. باكر باكر طول هالليله يا باكر، طول هالليله يا باكر، طول هالليله يا باكر، طول هالليله يا باكر، ايوه فراتي كلها عندكم تهاوشون وياك. فراتي فراتي صعب ما يقدرون ابوي. لا لا خلي يسولف يسولف سولف. خالك بيه كفايه وزود وكل زين عرفنا. نعم خالك بيه كفايه وزود وكل زين عرفنا، وخالك بالحكي فنان ما حد يوصل لفنه. وخالك بالحكي فنان ما حد يوصل الفن. موت يا خاله ومدحن، موت يا خاله ومدحن. ها ومبين شوف ومبين، ها ومبين شوف ومبين، ها ومبين شوف ومبين. فارس بالميدان بين شوف ومبين، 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 فارس بالميدان فارس بالميدان. قال نجمك كون بهاب. ادور خال لابنك كون بهابه وعلى كل المضايف منتشر طيف. نعم ادور خال لابنك كون برفعة راس، لا يرضى بردية ولا ينكس عقال. صحينا للمثل من قال فتين الولد على الخال. انا وخالي انا وخالي روحي نبدا، انا وخالي انا وخالي روحي نبدا، انا وخالي انا وخالي روحي نبدا، انا وخالي فراتيها. هو هذا الحكي حول الاوراق تهمه. تقبل عنا كذب هذا هم ترضى؟ هلا ابو ابراهيم. اي نعم نعم منك. تقبل عنا كذب
هذا هم ترضى ناصر بس سمعنا بي والعباس ما شفنا والله ناصر بس سمعنا بي والعباس ما شفنا هذا رباط الملاقة ريتك لا تجو تنخى هذا رباط الملاقة ريتك لا تجو تنخى ومسيته ايه فرح يا الخالق وكل هالشغل فيه فرح يا الخالق الشغل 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 فيه فرح يا الخالق يلا شوف شوف بعدين شوف يلا شوف عبد العتاب هنا ولا هنا صار لي ساعة ترى الخو على مسراها وخلي يطش الحكي ما مقصود أحد وما بيهمزام والنعم ليها بالمال احنا وقفنا أقول اللي يكبر كون يكبر عقله ويا وين ما شال البال عبد العتاب يكبر كون يكبر عقله ويا وعلى لسان البنادم من تكرمه ولا هالكبر ما ينفع بشيء إذا تعرضتونه عقله فصمه صار الحكي يفشح صديق انت سامط بي يا ولد ترى هاي لا قاصد الواحد بس انت ما طشت العش خو على مسرح خو على مسرح لا قاصد الواحد عم سلطاني لا تبس بعيد بعيد لا قاصد ولا تبس لا بعيد يا خال لا بعيد ما نكمل الحكي كمل هيك خلوه سؤال صديقك انت سامط بي وقلب محسب حسابه رحت له بيوم عيد الله وصلته وسد علي بابه ليش هيك ليش رحت له بيوم عيد الله دوري صوتكم يا بلا دو صوت وسع الميدان رحت له بيوم عيد الله وصلته وسد علي بابه ورجعت النوم ادق بالباب طلع له ونبح كلابه قال الحين هذا الباقاني صديقك انت سامط بي وعزم عندي ما عنده